السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد ناجي ودي قناة أفكار مفيدة. النهاردة هنشوف مع بعض إزاي نحل مشكلة اللسعة بتاعة غسالة الأطباق. دي غسالة أطباق زانوسي. لو جيت عملت تيست عليها بالمفك بتكهرب. هي ديت اللسعة اللي احنا بنشوفها. لو احنا نيجي بنحس، دي اللسعة اللي احنا بنحس بيها لما بنلمس أي جزء ستانلس أو معدن في الغسالة. ماشي، فهنشوف مع بعض دلوقتي ازاي نحل المشكلة دي. شايفين مع بعض اللسعة؟ شايفين مع بعض اللمبة؟ اهي اللمبة اهي. هفتح الغسالة من ورا، ألفها وأنزل تحت خالص، ألاقي في غطا معدن ده مغطي البوردة بتاعة الغسالة. الحل دوت هيشيل نسبة كبيرة من المشكلة. هنفصل السلك بتاع البوردة بتاعة الكهرباء، وده هيبقى فيه نسبة كبيرة من المشكلة، مش المشكلة بشكل نهائي. لأن عشان أفصل المشكلة بشكل نهائي لازم أشيل السلك الإرث دوت من جميع أجزاء الجهاز. يعني هو السلك كده داخل على البوردة وداخل على الموتور وداخل على السخان وهكذا. لازم أخش أفصل من جوه سلك سلك من كل جهاز. لكن أنا دلوقتي هشيل الحاجة البسيطة اللي ظاهرة قدامي، اللي هي البوردة، ودي فيها نسبة كبيرة من الكهرباء اللي بتطلع. الحل ده حل بسيط جدا، ان انا هفتح من ورا والغي السلكتين دول اهو. عندي فيشتين، فيشة داخلة وفيشة خارجة. هاجي على الفيشة اللي طالع منها سلكتين خضر في اصفر، دول دي الفيشة الخارجة. اقطع السلكين دول. ان شاء الله الفيديو الجاي اعمل لكم حل ان انا هعمل ارث داخل البريزة بتاعت الكهرباء للناس اللي ما عندهاش ارث في العمارة، وهيبقى حل جميل جدا لجميع الأجهزة الكهربائية. تقدر من خلاله ان انت من غير ما تفتح الجهاز تقدر ان انت توصل ارث لأي جهاز موجود. غسالة ملابس، غسالة اطباق، مايكرويف، اي جهاز عندي في البيت محتاج ارث، اقدر ان انا اوصله ارث من خلال البريزة نفسها. الحل ده هيبقى جميل جدا للناس اللي عندها مشكلة إرث في أي جهاز. أبتدي أفصل معايا السلكين الأصفر والأخضر اهمت، وأبتدي أعزلهم. لو ما عنديش شريط لحام ممكن أشوف أي لزق يكون قوي. أهم حاجة لازم أعزل السلكين دول كويس علشان ما يلمسوش في أي حاجة تانية، وأقفل بقى كل اللي أنا فتحته تاني. الحل دوت هيحل نسبة كبيرة من المشكلة اهو. مع بعض هنعمل تيست بعد ما خلصنا وشلنا السكين إرث. بصوا الغسالة متكهربش ازاي، على المعدن على المسمار بتاعها مبتكهربش، وهي شغالة اهيت والكهربا واصلة. وشكرا لكم.